السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة من قناة حمادة دي جي. النهاردة هنستعرض الشاشة الناكاماتشي. دي شاشة يا جماعة، ماشي، شاشة بس من غير الفريم، واحنا ركبناها في فريم اهي الشاشة. شاشة ناكاماتشي. بنجيب الفريم ده ويتربط بالاربع مسامير من ورا اهو زي ما انتم شايفين. بصوا مسامير اهي، ادي مسمار، ادي اتنين، ادي تلاتة، اربعة، وتبقى شاشة بالفريم. لكن هي بتيجي لوحديها، الشاشة دي بتيجي في العلبة دي. نفتح العلبة كده نشوف جواها ايه. طبعا تغيير الوان، ودي تاتش حراري، والشاشة ضد الكسر يا جماعة. وزي ما انتم شايفين فول اتش دي، وفيها عرسية فيديو اوت وان، وشغل فلاشة ميوزك، ميرور لينك، بلوتوز. بس هي مش اندرويد، بس شاشة محترمة ضد الكسر، وصورتها زي ما انتم شايفين 1080 بكسل. وكفاية انها بتشغل ميرور لينك وبلوتوز، بس يشتغلوا صح مش اي كلام يعني. نفتح العلبة مع بعض كده. طبعا الشاشة دي بتيجي ايه، ده الكتالوج اهو، ماشي، ده الكتالوج اهو. شاشة بس من غير فريم، شاشة محترمة، والإكسسوار بتاعها قوي، ويجي معاها الفريم اهي. وادي الفريم، وادي الضمان اهو، ضمان ناكاماتشي، ضمان سنة. تيجي معايا الفيش ووسط بس دي شاشة تاتش مش اندرويد، شاشة تاتش. تركب تبقى كده في الاخر، تيجي لوحديها نركبها عليها فريم، نشتري الفريم لوحده والشاشة لوحديها. شاشة ناكاماتشي غير الدبل بيز اللي عرضناها قبل كده. كان معكم حمادة دي جي.